كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رجعت لكم فيديو جديد لتتم لي بلان اللي بدينا ديال البرودكسيون اكريت. بالنسبه للناس اللي ديجا شافوا لي بلان غادي يكونوا فاهمين علاش كنتكلم، واللي مازال ما شافش يرجع لي دو ديرنيي فيديو تكلمت على لو بلان سامبل و لو بلان كونسيسيف. اي ماتنون اون فا فوار لو بلان ديالكتيك وشنو هما الخاصيات ديالو باش كيتميز، وشنو هما القواعد اللي نقدروا نتبعوهم باش نكتبوا ان بلان ان برودكسيون اكريت بهذا لو بلان ديالكتيك. كيف ما ديجا قلت لكم ونعاود نقولها، انه ما كتكونوش مسيرين انكم تكتبوا واحد من هاد لي بلان، نتوما مخيرين تكتبوا داكشي اللي نتوما كترتاحوا فيه واللي كتفهموه مزيان. كنتمنى نكون كنبان لكم ديجا كنكون كنصور وما كنردش البال واش كنبان ولا ما كنبانش. بارفو دي فيديو ما كنبانش فيهم، كنكون النص ديال وجهي مقطوع. المهم سمحوا لي على الفيديو، راه هادشي اللي طلع ليسونسيال ماشي وجهي، ليسونسيال هو لو طابلو. بالنسبه لو بلان ديالكتيك، هو لو بلان اللي كيكتبوا به الناس بزاف، الدراري بزاف الناس كيخدموا به. شويه كيجي صعيب، كاين الناس اللي كيجيهم شويه صعيب حيت هو اللي كيكونوا فيه دو بارتي اوبوزي، واحد كيكون مع وواحد كيكون ضد لو سوجي، وانت سي ا توا دو دير هذاك اللي مع شنو هما لي زارغومون ديالو، هذاك اللي ضد شنو هما لي زارغومون ديالو. بالنسبه للانتروداكسيون كتخدم كدير فيها لو سوجي بلس لي زافي دي دو بارتي اوبوزي، يعني كتذكر فيها لو سوجي اللي عاطينك في الورقه واللي ديجا حنا تكلمنا عليه، باقا ديجا خدام معكم بلو سوجي ديال لا كوندامناسيون ا مور بيان لا بين دو مور، و لي بلس لي زافي دي دو بارتي اوبوزي. لي زافي يعني الاراء ديال لي بارتي المضادين، المعارض المؤيد اللي مع واللي ضد. نشوفوا اكزامبل ردوا مزيان البال. La lignée, toujours respecter la lignée. Beaucoup de personnes pensent que le sujet. كتبداو بهاد beaucoup de personnes ما كتغيروهاش، كتخليوها كيف ما هي. pense croit لا pense حسن من لا croit حسن من pense. تقدروا ديروا pense، تقدروا ديروا croit، تقدروا ديروا estime، تقدروا ديروا بزاف affirme بزاف. المهم انا نعطيكم غير اكزامبل. beaucoup de personnes pensent que le sujet كتذكروا le sujet. انا ديجا عاود كتبت لكم هنايا، مي اوترفوا ما غاديش نعاود نكتبو باش نستغل الوقت و ليسباس. لو سوجي اللي هو beaucoup de personnes pensent que la peine de mort est une solution efficace pour atténuer le taux de crime, et d'autres estiment le contraire. بزاف الناس كيظنوا انه la peine de mort est une solution efficace pour atténuer le taux de crime. كتهزوا لو سوجي كيف ما هو كتحطوه. et d'autres وناس اخرين estiment le contraire، يعني كيظنوا اولا كيقولوا العكس. سي با لا بين دو دير، يعني كتقولوا غير estime le contraire. le contraire راه كيعود على هادشي كامل اللي كتبنا في لو سوجي، اللي هو le contraire ديال ان la peine de mort est une solution efficace pour atténuer le taux de crime. بغيتو تحبسوا هنا تبارك الله تقدروا تحبسوا، ما كاين حتى شي مشكل. ما كايناش شي قاعده اساسيه كتقول لكم انه لانتروداكسيون او فو دوفي بوزي ان كيسيون. ما كايناش شي قاعده كتقول هادشي، ما كايناش شي قاعده كتقول لك انك اوبليغاتوارمون عليك تكتب كيسيون او لا تطرح كيسيون. بغيتي طرحها، ولكن سويي سيغ سيغتان بانك خاصك تجاوب عليها في الديفلوبمون. يعني لا طرحتي واحد لا كيسيون في الانتروداكسيون vous devez obligatoirement la répondre في الديفلوبمون. يعني خاصك تكون مسؤول قد المسؤوليه ديالك انك تجاوب عليها. بغيتي كي قلت لكم توقفوا هنا، وقفوا هنايا. بغيتو تطرحوا السؤال، ها هو alors laquelle des deux points de vue est la plus correcte. اين وحده في هاد لي بوين دو فيو اللي ذكرنا هي لا بلو كوريكت او لا مزيانه. من بعد غادي ندوزو للديفلوبمون. بالنسبه للديفلوبمون فيها دو بارتي. انا ديجا كتبت لكم هنا البارتي الاولى، ولا البارتي الثانيه غادي نعاود نكتبها نمسح هادشي ونعاود نكتب لكم البارتي الثانيه باش كلشي يكون واضح. بالنسبه للبارتي الاولى كنجيو كنقولوا باللي بوغ لي بيرسون كي ديز كو هذه حتى هي كنحتفظوا بها كيف ما هي، كنهزوها كنحطوها ما كتبدلش، بحال الاولى اللي كتبت لكم في الانتروداكسيون ديال certains pensent que. pour les personnes qui disent que ou que diront le sujet déjà انا عطيكم le sujet ديال pour les personnes qui disent que la peine de mort est une solution efficace pour atténuer le taux de crime.
هي اللي كتكتب هنايا، نتوما كتكتبوا على حساب شنو عطاوكم. appuie leur thèse par un bon nombre d'arguments، يعني كيعززوا لا الثيز ديالهم بواحد واحد العدد مهم من الحجج والبراهين. بوان. دابور بالنسبه لهم هما la punition doit être à la mesure du crime، c'est-à-dire si quelqu'un a tué quelqu'un d'autre, lui aussi doit être tué. déjà قلت لكم هاد quelqu'un راه ماشي هكا كتكتب، باش ماشي شي واحد ما نهزش المسؤوليه ديال شي واحد يقول لي نقلتها من عندك هكا، راه ماشي هكا كتكتب، غير لابريفياسيون هكا ولفنا كنكتبوا من بعد في لافاك وهذا. المهم الناس اللي غيطلعوا لافاك غادي يفهموا هذا الشيء من بعد. si quelqu'un a tué quelqu'un d'autre, lui aussi doit être tué. يعني نفس لي زارغيومون اللي كنا كتبنا في لو بلان كونسيسيف، كنبقاو نلعبوا بلي ميم زارغيومون في كل بلان، غير باش نبين لكم كل بلان بال كيتميز. الا شي واحد قتل شي واحد حتى هو خاصو يموت، ها بلان ها لارغيومون الاول. لارغيومون الثاني ainsi si vous avez assassiné quelqu'un, cela veut dire que vous avez abandonné l'un de tes droits humains, celui de rester en vie. يعني الا قتلتي شي واحد راك كتسامح في الحق ديالك الانساني اللي هو انك تبقى على قيد الحياه. هذه بالنسبه لابارتي الاولى كديروا بوا وكترجعوا للسطر وديروا تبداو عاوتاني بماجيسكول بالنسبه لابارتي الثانيه. هنايا عندكم الحق، ماشي عندكم الحق، فوزيت اوبليجي انكم تنقزوا السطر، حيت بين كل لابارتي وبارتي كتنقزوا السطر باش تبينوا انه هاد لابارتي راه كنهضروا على الناس اللي يعززوا اولا اللي كيوافقوا الراي، ولا البارتي الثانيه كنهضروا على الناس اللي مضادين لذاك الراي. هنا la deuxième partie. alors بالنسبه لابارتي الثانيه في الديفلوبمون، ديجا كتبنا لابارتي الاولى اللي حنا اللي كنتكلموا فيها على الناس اللي افيك، ودابا غنتكلموا على الناس اللي كونتر. cependant ceux qui disent le contraire، يعني بالنسبه للناس اللي كيقولوا العكس، soutiennent leur thèse par plusieurs arguments، كيعززوا لا thèse ديالهم بزاف ديال لي arguments. pour eux virgule، يعني هنا عندكم الحق انكم تعزوا هادشي تحطوه في السوجي ديالكم كيف ما كان، ما كيتغيرش، اللي كيتغير هما لي arguments على حساب كل سوجي. pour eux la condamnation à mort n'a rien à voir avec la justice. point. هذا argument الاول. de plus la peine capitale va à l'encontre de notre droit humain le plus fondamental, celui de droit à la vie. يعني لا بين كابيتال اللي هي الاعدام غادي بالعكس في الاتجاه المعاكس ولا المغاير الحقوق الانسانيه ديالنا اللي هو لو بلو فوندامونتال ولا الرئيسي اللي هو الحق في العيش او الحق في الحياه. هذا الارغيومون الثاني. عندكم كيف قلت لكم دوطر ارغيومون و بوفي لاجوتي، ما كاينش مشكل. هنا سالينا الديفلوبمون ديالنا وغادي ننتقلوا للكونكلوزيون. انا كنخدم لكم لي ميم تقريبا لي ميم زارغيومون باش تبقاو او كورون، باش تبقاو شادين معايا الخط وما تلفوش. ولي زارغيومون الاخرين اللي نتوما غادي تكتبوا سي سوبوندون ولا على حساب لو سوجي اللي غيتعطاكم. المهم كنعطيوكم حنا بامكان لا ميثود اللي تقدروا تخدموا بها، ولي زارغيومون كيتبدلوا على حساب كل سوجي. بالنسبه للكونكلوزيون بريف à mon point de vue، ممكن كتعطي le point de vue personnel ديالك. à mon point de vue personnel, je crois qu'on peut punir sévèrement un criminel et avec justice, mais sans le tuer. بالنسبه للراي ديالي الخاص، انا كنظن بلي نقدروا نعاقبوا بشده واحد اللص اولا واحد المجرم عفوا، ولكن avec justice، mais et avec justice و بعدل اكثر، ولكن من دون قتله اولا ولكن بلا ما نقتله. يعني هنايا كنقول بون بيرسونيل ديالي انني زعما انا مع العقاب ديال المجرمين، ولكن يكون عقاب شويه اما وبلا ما نقتله. هذا ما كان بالنسبه للبلان ديالكتيك. كنتمنى يعجبكم، كنتمنى تكونوا فهمتوا
كنتمنى يكون الشرح ديالي واضح. توجور غادي نقولها لكم ونعاودها اشاك فيديو. ما عندكمش ما فهمتوش شي حاجه، عندكم شي تساؤل كيف ما كنوعوا، خليوه ليا في لي كومونتير، ما كاين حتى شي مشكل. ولا خليوه ليا في الفيسبوك، غنخلي لكم لاباج فيسبوك ديالي اي اوسي الانستغرام، تقدروا تواصلوا معايا فيه. مرحبا بكم. كنتمنى لو بلان ديالكتيك حتى هو يكون مفهوم بالنسبه لكم، بحال كونسيستيف، بحال لو بلان سامبل. ابونيفو الا كنتو مازال جداد، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو لا فيديو مع اصدقائكم باش تعمل فائده. تهلاو فراسكم حتى لإنوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.